يا خالد، من قال لك ماك الشاعر وين بر معاشر في ذي الأقطار؟ الاسم نتاعك ما لحقش لهذا البر. سيل لك اليوم لحقتنا الأخبار، باين خويا شيخ بالشعر محكر مصقدر عظمه على اللي جاي قدام. وقبل الهدى السبع لازم يزهر، ولا جبال تنادي مع ماضي الأظفار. وش نمثل فيك يا خالد لنقر، ولا وش تقول في السافي ذا طار؟ ولا رقط وسط الحصايد متكسور، ولا فحل نياق في الناير صرصار؟ هب الريح عليه ولا متصور، زبد وفايض كل محيط البحار. ولا مزرقط قام من الشوفة يبهر ومرنقط، عينيه تتباقص بالنار. ولا شاحب قارح فهودة يخزر، بانت له جلبة تنطس ليها دار. وش يجيب الطايرة للطير الحر، وبوكم بير عزته ماهيش خبار. راني نمدح فيك وحدك يا شاعر، ونتخيل لك قزينا من الأشعار. ربي شاهد قام من الفزة فرفر قلبي بعد ما لحق خطك للدار. لكن ما لازمش الواجبة تتبقى سر، والبادي بالخير لازم ونفخار. نفخر بك اليوم في الحق، ونجهر باللي صنفنا من العمال خيار. كلامك بروايحه مسك وعنبر، ما جعل الأقوات كريحة الأزهار. فاضل مخ وعاض الراس مشبر، ودمي كندر صيفة العربي لحار. مقواني يا شيخ لا دمي كندر، وتحضنتك عزل محبة زيار. وادي من الجبال هذه مسحدر، جارف نصه جايبة مياه وخورار. يا خالد رحمون من هذا خير، يرضى عنك خالقي يمحي لوزار. ولا تحج البيت من ذركة تخطر، وتزور البقاع والنبل المختار. والله كان شماك خافي عندك ضر، تبرى منه كي أيوب ومحار. والله كان الصار يراها تحفر في قلبك، نادي على الخالق واشطار. يرفع ضرك ما يزيدش يستعسر، والماء ربي داير ويحيي الأشجار. ويحيي بها الخافية واللي تظهر، وسحاب وتقرا في علم البحار. يكثر خير قاكي قلت نفكر، والعاتي درتوس فينا الخطار. تطوي في ذي القاهرة من بر البر، ويجل وج خويا على عاتي رمهار. وتخيلتك جيتنا ماكش تهدر، وسالمنا كل هذا الشي صار. اتكتبت زيارتك بإذن القادر، وتنجى بها يوم تتكشف أسرار. لكن احنا يا في الواجبة ما نعقر، والدين اللي ماكلو يستمع عار. تستاهل ما خير من هذا واكثر، وتستاهل منا العز والافتخار. والعبد إذا كان حييته والصر، من قلة معرفته والاعتبار. إسلامي لبلادكم ما نسوي الذر، والرجالة وين كانت باختصار. الخالد جملة قع وين ما تخزر، والجلالة ناسها ما تهدى دار. بن سنان اللي تدفنوا فيها جر، وفي الجهة من هاك للشيخ المختار. وها هو ليك إسلام من سكان البر، ومنينا واللي تذكروا في الأسطار. من جملتهم صاحبي ديما حاضر، ورفيقي في السهلة واللي توعار. إبراهيم شعيب لا باقي تفخر عز أحبابي في نهارة الميمار. والله نزيد الحاج عيسى كي نذكر، يحظى باللي جاه من كان الزيار. قلبه صافي صاحب القيرة، والسر واجب عني سيرة الراجل الدار. لكن الخاثير يقول الكلام يعبر، ولد الصحراء كي الثلب اللي نقمار. وكلامه تلقاه ماهوش معجر، وعرضه فيه الفايدة والطول قصار. ومرصع بكلام بالجبة مقدر، ونوعيته سلك الذهب شوف التعيار. عام 8 فوق 2016 الشهر الخامس جاد الشهر. عليك صح. هذه هي حتى وانت.